هذه restaurant. وين بلاصة اسمها سد النخله. تفرج ما شاء الله على ذاك العلم المغرب يرفرف. هذه يا سيدي طريق نتاع شفشاون هكا. حسب انا باش نقول لكم على حاجة بركه، دقيقة خليكم معايا توريكم حاجه، فهمتني. هذه باش نهديها للجزائريين، انا باش نعطيهم هديه للجزائريين. Distributeur في الجبل. انا يلاه جيت 15 يوم خلص. تفضل، distributeur في الجبل. Distributeur نتاع فلوس في الجبل. يا دز يا دز، انت في وسط مدينة ما عندكش، هذا distributeur في جبل. يا خويا، surtout distributeur يا جزائريين في جبل. هاي السلام.